هذا واحد اغبى واحد بالعالم بغير دولة مو عندنا. زين. راح لقى وزارة فارغة ما بيها وزير، فاجى قال لهم يابا علي من انا يمكم صدق كذب، هذا ال CV مالتي وال CV مالته افرغ من الصفر. كل شيء ماكو. كل شيء ماكو، ورقة بيضاء مرات شهر عبارة عن ثوه. كبر راس شهر بيومين ال CV مالته. فالوكيل مال الوزير قال له بابا تعال، هاي شنو هاي؟ قال له انا بدي اصير وزير. شنو تصير وزير؟ قال لي هاي فيها بدون وزارة شنو؟ قالوا شنو هذا؟ قال ال CV ما قال انت مخبل؟ قال ليش هذا شغلة مهم؟